السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهمي سيد من CMB 2016. يشرفني أكون معاكم في أول فيديو في tutorial how to build your website. طبعا أول حاجة أحب أقول لكم أنا متأسف جدا على تأخير في تسجيل الفيديوهات. بعد كده عايز أعرض عليكم بس إن في برنامجين اللي احنا قلنا هنشتغل عليهم، زي برنامج الأبسيرف وده بيعمل له لوكال سيرفر على الجهاز، وعندي برنامج زي نوت باد بلس بلس وأنا هستخدمه كإديتور. البرنامجين سهلين جدا في الاستخدام، وبنفضلهم دايما في شغلنا عن كتير قوي من البرامج اللي ممكن تبقى معقدة، عشان طريقتهم سهلة وهنقدر ان شاء الله نوضح بيهم الفكرة في شغلنا. اول حاجة برنامج الابسيرف هنسطبه. هو برنامج الابسيرف ده برنامج هيوفر لي يبقى عندي استضافة محلية على الجهاز عشان خاطر اقدر ارن البروجكت بتاعتي. بيتضمن زي اول حاجه الاباتشي HTTP سيرفر، ده بيعمل لي الاستضافه فعلا على الجهاز. ماي سيكوال هي طبعا حاجه كتير مننا يعرفها في التعامل مع الداتابيز او التعامل مع قواعد البيانات. البي اتش بي هايبر تكست، ودي طبعا اساسيه جدا لما نيجي نشتغل في البي اتش بي، لان محدش بيكومبايل بي اتش بي غير لازم يكون سيرفر. بي اتش بي ادمن طبعا دي الجي اي اللي بقدر من خلالها اتعامل مع قواعد البيانات. نيكست. اول حاجه السيرفر نيم، يو كان تايب لوكال هوست، ممكن تكتب اي حاجه طبعا. ادمنستريتور ايميلز، ممكن تكتب اي ميل انت عايزه، هو غالبا مش هنستخدمه دلوقتي. الاباتشي طبعا HTTP بورت 80. نيكست. الباسورد دي مهمه لان انا هستخدمها مع باسورد الروت، يعني لما تيجي تكاري داتابيز بعد كده هيبقى فيه يوزر نيم وباسورد هتستخدمه. طبعا يبقى فيه عندك روت، ده هيبقى الادمن بتاعك. الباسورد هيبقى 1 2 3 4 5 مثلا، 1 2 3 4 5، نكررها تاني وبعد كده هننشط الاختيارين دول عشان يبقى متاح عندنا كل حاجة. انستول. ده طبعا برنامج الاولاني بتاع الابسيرف. البرنامج التاني برنامج النوت باد بلس بلس، وهنبدأ نسطبه برضو. ودول برنامجين مهمين جدا، يعني بجد اسهل برامج ممكن تشتغلوا بيها. نيكست. انستول. والاتنين بيسطبوا دلوقتي حالا. دلوقتي طبعا النوت باد خلص انستليشن، زي ما انتم شايفين هنعمله فينش. هيفتح لنا البيج بتاعته او البرنامج هيفتح الجي اي بتاعته انترفيس. هنقفل دوت خالص. ممكن نيجي في السيتنج بقى نعمل حاجه كده تبقى ظريفه شويه زي الستايل كونفيجريتور. هنزود بس هنا ان احنا ممكن نغير في السيلكت سيم، ممكن نغير اي سيم انتوا عايزينه، يعني الناس اللي بتستريح بقى الالوان تشوف اللون اللي هي عايزاه. وبعد كده دوت طبعا عن طريقه بقدر اكبر حجم الخط. دي بعض الحاجات اللي ممكن يعني تفتح لكم بس البرنامج لحد ما نشتغل عليه ان شاء الله. هنشوف برضو الاب سيرف، المفروض ان هو خلاص يعني خلصت الانستليشن بتاعته. الستارت اباتشي خلاص، والستارت ماي سيكوال فينيش. طبعا هو كده بدأ فعلا يشتغل. عشان نتأكد ان هو شغال بالفعل هنفتح المتصفح بتاعنا البراوزر ايا كان لوكال هوست. تمام، وندوس انتر. هنلاقيه فتح لنا البيج الموجودة عندنا بتاع الاباتشي، اللي هي بتقول ان انا خلاص كاب سيرفر انا جاهز للشغل بتاعي. لو حبيت تفتح الجي اي بتاع الماي سيكوال هتبقى PHP ماي ادمن. هنفتحها، هيبقى اليوزر نيم بتاعك روت، الباسورد 1 2 3 4 5. نعمل لوجن. اليوزر نيم روت، الباسورد 1 2 3 4 5. كان في مشكلة تقريبا في الكيبورد، بالتالي فتح لي صفحة البيتش ماي ادمن، هي دي اللي انا اقدر من خلالها ان شاء الله هكريت بعد كده داتابيز كتير، ونشوف الدنيا هتبقى ماشية ازاي. وبكده نكون خلصنا اول فيديو. يا ريت الناس كلها تبقى مجهزة البرنامجين دول عشان بعد كده يبقى فيه شغل جد ان شاء الله. هنبدأ نتكلم عن ال HTML، وهنبدأ نتكلم عن ازاي نكريت اول ويب سايت لينا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.